السلام عليكم. ها هو خويا مراد بوعكاس. Bon، انا عيطت له البارح ولقيته شويه، قال لي بين نبدل ساعة بساعه، c'est normal. مرحبا به، هذا خويا ولد فاميليا، والناس بالك تدوا عليها النظرة ماشي مليحه، والله راكم غالطين. هذا انسان نيه، وراني عيطت له وراني هضرت معاه ورديته في بلاصته. مراد مشيت عند الصوالح اللي راكم تشوفوا فيهم في التيك توك. مراد انا عاهدته، لو كان نشوف يجي يدير تيك توك ولا يدير حاجه، والله مازلت نهضر معاه à vie. اسمع مراد، ما تزيدش تهضر على العائلة تاعك، ça y est c'est fini. كل واحد دا طريقه وبالملاحه. عندك problème في الواتساب خويا، ما يطلعوا معاك الغاشي، وهي تاني ما تطلع الغاشي. اختي، بكل احترام ليك، ça y est، ما تدخل لنا حتى حاجة وما تخلي يضحكوا علينا التوانسة والمغاربه. المهم خوتنا، اليوم جيت عند جمال، راني هنا في باري، هنا في la tour Eiffel. جمال la tour Eiffel خويا. مرحبا بك. الله يحفظك جمال، قام بيا ما شاء الله، الله يبارك. خويا. وشوف، انا نعاهدكم من اليوم ان شاء الله الصفحة تاعي تلقاوها غير تحية الجزائر، تحية تبون، تحية الشنقريحه والخونه غادي. وعنده هذا ال message ثاني. شوف، انا ما انا هذا ال sujet ماشي تاعي، هذا ال sujet انا تعرفوني انا contre الخونة وشنقريحه واسكندر bombe atomique l'hélicoptère sous-marin، هذا هو ال sujet تاعي. بصح mais نشوف ان الناس يضحكوا علينا ما نحبش انايا. نوال بريطانيا، سمعيني مليح اختي، انا والله غير نحبك في الله، parce que قايمة ولادك ومقيه وطيبين ولادك وتديهم ال collège وترديهم، انا راني معاك في هذه القضيه. ماذا بيك حبس العلاقة مع هذيك ورده شالوماتي، دوك نعيط لها انايا. وهذيك واش ورده الثاني راهي عندها وليدات، راهي تغني على خاطر وليداتها. اختي، ما تزيدوش في الهضرة الزايده، وراهم يضحكوا عليكم مغاربة وتوانسه. هذا ما نقولها لك من في باري، هاشا كاين اختي. ليش مراد راني غلط؟ نيشان. صحيح، حنا الجزائريين ما عندنا النيف، ما نبغوش عليكم اختي. وتحية تبون. تحية. وتحية الشنقريحه. وسمعي اختي ورده، خليني نكمل. ورده شالوماتي، ماذا بك اختي دوك نعيط لك، يعطيني مراد. ما تزيديش تعايري يا اختي، وان شاء الله ما يدوم غير الصح. ورده، انا نعرفك، ما يدوم غير طريق الصح، صاي ما تدوم لا الفيلات لا الدراهم، ما يدوموا والو. ليش مراد؟ غير الصحه، mais غادي كاع نموتوا ونخلوا كل شيء. اختي، مليح اللي دارها مليحه. صاي، انا غادي نرونجيكتي وهذه ورده مع هذه نوال، ما تجيش تعايروا بعضكم بعض، راهم يضحكوا عليكم بزاف هنايا. راني نشوف شكاين وراهم يجيو يهضروا معايا، ولا راني غلط مراد؟ هذا ال message clair اختي، parce que حنا الرجال وما نبغوش يضحكوا على الجزائريات. صاي اختي، كي انتي هذه كسموها نوال، نوال بريطانيا وش عارف، وانت شالوماتي، حبسوا العلاقات وحبسوا السب وحبسوا المعايره. انت راكي بوليداتك وهي راهي بوليداتها، c'est bon. هذه يا مراد. الله يحفظك. تحية الجيش. انا تحية الموضوع الجيش. تاعي اختي contre الخونة اللي نخرج فيهم واللي نعايرهم على خاطر الشهداء وعلى خاطر الجيش تاعنا والرئيس، والتحيه عمي الشنقريحه. صحيتو. السلام عليكم ورحمة خويا. الله. صح.